بنزين، هسه ما خلصت بنزين الا بنص الرحلة. وش راح ينزل هنا؟ والله هنا الوضع يخوف، غابه مهجوره. يلا شو اسوي؟ خليني انزل من السيارة على السريع، اعبيها بنزين ونوبة انطلق بالرحله الطويله. يا ربي، يلا خل اطلع الدبة مال البنزين. هسه انا وين اعبيها بنزين؟ ما اعرف منين، ما عندي، لاني اول مرة اصعد سياره. يلا خلي ادور وين هاي مال بنزين، المكان مال بنزين وين؟ اوه، مو هنا. يا ويل قلبي، راح يجيني اسد نمر ياكلني. وين اروح؟ على وجهي يمي، يا ربي. يلا يلا، خلي ادور على هاي مال بنزين مكان. لا، هذا الصندوق، شنو هذا الصندوق؟ خلي ارجع اسده. ايه، ارجع اسد، ارجع. وين مين اعبي بنزين؟ مين؟ لازم هم يعطوني اشاره. يلا يلا، خلي افتح هذا الصندوق اللي قدام. اوه، هنا ينحط البنزين. يلا على السريع، خلي افتح العلبه، افتح الدبة مال البنزين واعبيها. يمو يمو يمو، يلا بسرعه. يلا خلي هسه شنو اسد الباب مال الصندوق اللي قدام ونوب ارجع الدبة اللي ورا. يمو، ذيب ذيب ذيب، شفتوه؟ ذيب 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 ذيب. يلا خلي ارجع اخلي الدبة بالصندوق. يلا خلي اخليها، يا ربي. يلا خلي اسد. يمو يمو يمو، خلي اصعد بالسيارة بسرعة لا يجي الذيب ياكلني. يمو يمو يمو، بابا هذا تشوفوه؟ هذا الذيب. يا ويل قلبي، يا ويل قلبي، شو ودانا على هاي الرحلة اني؟ يلا خلي اشغل البنزين. حتى ما اعرف من اشغل البنزين. اوه، لحقني. يمو يمو يمو، افلت افلت افلت. جيبه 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 جيبه. وين راح؟ جيت ادعمه. يلا خلي اروح. اوه، السيارة خلصت مي بارد. يا ربي، شو الرحلة الخايسة. ذوك اسد، ما اقدر انزل. ذاك اسد، اذا نزلت يسويني لحم مثروم. يا ويل قلبي، شو اسوي هسه اني؟ السيارة تعطي انذار، حمد حمد، ما اقدر امشيها. اوه، يمه يمه يمه، خليه امشي خليه امشي. على كيف، اسوي نفسي ما اشوفه. يمه، لو حياتي مع جوني جوني. ايه، خلي اسحقه خلي اسحقه. وخر وخر، شو؟ تعال تعال، انت ما استحق. يلا وخر وخر. ايه، همزين موته. يا ويل قلبي، يمه، قلبي راد يطلع من مكانه. ايه، مات همزين. ما عليه ما عليه، اريد اروح سفرة طويلة، ما علي. ولك المدهورة، سفرتي تخبلتي انتي؟ يمه، هاي كنتي ايش طقت فيوزاتها يمكن. ما علي ما علي، خلوني اروح. والله اذا ما خليتوني اروح اسوي شي بنفسي. قعدي وسكتي تبوشه، قعدي. خاب، دروح من طبش مرض، ان شاء الله تاكلش الاسود والذياب يا مدهورة. صدق تحكين يمه؟ خليها تروح، طبها مرض، ان شاء الله الحيوانات تاكلها. yes، يلا خلي اقوم احضر الغراض، احضر السيارة وانطلق للسفر الطويل. يلا خلي انطلق للسفر الطويلة، وهاي سيارتي الحمراء الحلوة الجميلة. يلا هسه شو نسوي؟ هاي دبة بنزين، هسه نعبيها بنزين، وبعد ما اعبيها بنزين ارجع الدبة وين؟ للصندوق. يلا خلي اترسها بنزين حتى هناك لا تطفى علي بنص الطريق. ها، اول شي واحد اول شي قبل لا يطلع لازم يحضر سيارته، يبوع عليها منا منا، يشيكها حتى لا تصدق ناقصه هناك بالرحله. يلا خلي احط الدبة مال بنزين وانطلق. اويلي على امي. يلا خلي اخليها هنا. هسه شو اسوي؟ اسد باب الصندوق وارجع اركب السيارة وننطلق للرحلة الطويله. يلا خلي افتح باب السيارة واشغلها. كل شي بيها واقعي، كل شي، حتى اقدر افتح الباب، اقدر افتح الصندوق، يعني شي عجيب. يلا هسه مين نطلع؟ مين وجهتنا للسفرة الطويلة؟ خلينا نطلع من هالجهة ونشوف وين نروح. يلا خلينا نمشي وندوس بنزين، دوس بنزين عمي، دوس دوس، جيبه جيبه. خلصت عمري كله ما احب السيارة لان ما احب احد يطلع لي من يمني. جيبه جيبه. يلا خلونا، ها، مطيني الاشارة من هنا، خل نروح منا. يلا ها، هاي محطة بنزين. خلونا شو نسوي؟ نترس السيارة أكثر بنزين حتى شنو؟ نكون هناك متهيئين. أنا عندي بنزين. يلا خلينا ننزل من السيارة وآخذ البنزين وأترسها بالسيارة، أترسها ترس يا عمي، فلوس. إيه، يلا خل افتح هاي مال بنزين. يلا ترستها بنزين full full. خلي اعطيهم 20 دولار وارجع اركب بالسيارة ونكمل الرحلة الطويلة المخيفة. خلينا نشوف رحلتنا وين راح تصير. يا الله، توكلنا عليك يا الله. يلا خليني افتح باب السيارة ونرجع نركب، ننطلق للسفرة. يلا خلينا نمشي، درن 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 درن. يلا خلينا نمشي. الو، ها جويسم، وين اني؟ هستونا طلعت. يمو يمو، سيارة سيارة سيارة، زي ما دعمت السيارة. هستونا طلعت، راح اروح للسفرة الطويلة، ولو ارجع لو ما ارجع ما ادري وين راح اروح، ما ادري هاي الرحلة وين راح تصير. ايه، يلا انا عنودية، يلا يلا، مع السلامة. اخ، بس خليص هذا جويسم، يعني انا وين رايحة؟ يلا يلا، خلونا نمشي الرحلة الى. افالون، ما ادري هاي وين صايرة افالون، نهاية العالم. يلا خلونا متحمسين للرحلة الطويلة. انا امشي بالسيارة ندوس بنزين، انا احب السرعة، انا عندي سيارة وكل امشي سريع، سيارتي هم حمراء وما اعرف الا امشي سريع، هاي ما اعرف، واحب السرعة رغم ان هي السرعة خطرة، بس اني من عشاق السرعة، احب ادوس بنزين على اعلى شي. يلا خلونا ندوس بنزين. اوه يلا يلا نمشي. يا ربي مت من الجوع، خلونا ننزل ونصيد لنا، نشوف لنا حيوان منا اي شي، قرد، كلب، اي شي اصيده واكله. انا مت من الجوع يا رب، بعدني بداية الرحلة ومت من الجوع، والنوبة اذا ما اكلت وما بيت كرشي ما اقدر اكمل الرحلة الطويلة. يلا خلينا نشوف شلون نصيد، مين نشوف لنا حيوان منا نصيده وناكله. يلا ما دام انا عندي سكين راح اصيده بالسكين، ادتش ادتش. يلا خلينا نشوف، ماكو منا، بس انا خايف، خاف يطلع لي اسد، نمر. اوه غزالة، غزالة هاي لطيفة. يلا خلينا نروح ونصيدها. غزالة غزلوكي بالمي دعبلوكي، قاعدة على الشط قاعدة تمشط. اكو اثنين غزالة، اكو غزالة غزلوكي واكو هاي الغزالة، غزالة مقرون وذيك غزالة الملونة، اذا تشوفوا هاي الصغيرونة. تعال يلا يلا خلينا نمشي على الكيف. هلا غزولة، شلونك؟ طق. ما ضربتها. طق. يلا غزولة بعد دتشة. ماتت الغزولة. يلا هسه شنو؟ صارت لحم لذيذ، خلي اكله. ابلع. هسه انا ترست كروشي، بعد ما ترست كروشي انا مستعدة حتى لو نهاية العالم اروح. خلونا هسه نصعد بالسيارة ونكمل الرحلة. بعد ما كملنا وعبينا بطننا نمشي للرحلة. طبعا خلونا نشوف هاي الرحلة وين راح تصير، شو وقت تخلص. يا السيارة احتاجت بنزين، خلونا نترسها بنزين. شو بسرعة خلصت، هسه تونا طلع ثاني. يلا خلونا ندور وين مكان البنزين، نعبيها بنزين ونطلع لوجهتنا. مكتوب هنا، نفتح هسه باب الصندوق، نفتح باب الصندوق ونعبيها بنزينة. يلا خلونا نترسها. تعرفون صدق انا عندي سيارة، بس اني ما اعرف لهاي السوالف، اترس بنزين، اعبي بنزين، اخلي مي بارد، اخلي هاي كلها ما اعرف، هاي كلها على جويسيم. اني بس اعطوني اسوق، اي انا اعرف اسوق بس ما اعرف لهاي السوالف مال صندوق سيارة، بنزين، غاز، هاي الشغلة اني ما اعرف لها، كلش بعيدة عنها. يلا خلونا نرجع الدبة نحتاجها لين بعدين هم نعبيها، لان الرحلة كلش طويلة راح تعبنا هاي الرحلة. يلا خلونا نفتح باب السيارة وننطلق، ننطلق بسرعة قبل يجينا نمر أسد ويسوي لنا تشريب. يلا توكلنا عليك يا الله. يلا خلينا نمشي بالسيارة وننطلق، ونمشي على أعلى درجة من السرعة حتى نوصل بسرعة. كل ما زيدنا السرعة كل ما احنا وصلنا بسرعة، اختصرنا الطريق. خلنا دعم هذا النمر، يمو شفتوه؟ يا ويل قلبي، نمر مدري ذيب، ما انتبهت انا ماشية سريع. هاي المنطقة تخوف، هاي غابة، غابة مهجورة ما بيها حتى بشر. هسه يطلع لي داعشي، هسه انا شو ورطنا بهاي الرحلة، النوبة هاي عمتي ام جويسم دعت علي. يلا السيارة احتاجت مي بارد، يلا بسرعة خلينا نعبيها مي بارد. كلش خايفة، قلبي دا يدق دا يدق، ما اعرف، تشوفون المكان مهجور وبس انا بالمكان هذا، لا جيران لا عالم لا ناس، اذا صار لي شيء منو ينقذني؟ يلا خلينا نحطها بسرعة مي بارد حتى شنو نكمل وجهتنا للسفر، السفر الطويل. ما اعرف يمكن راح نسافر يا الله. يلا خلونا نصد الباب الامامي مال السيارة، او هسه شنو بعد ما ترسناها مي بارد وثلجناها، هسه نركب بالسيارة نرجع وننطلق للرحلة الطويلة. خلونا نرجع الدبة نرجعها بالصندوق اللي ورا، لان هذا الدبة تفيدنا بعدين هم نرجع نترسها من جديد. يلا خليني افتح صندوق السيارة واخلي بيها الدبة المي البارد. يلا خليني ارجع اسد الدبة، هسه ارجع اسد الدبة شنو؟ ارجع اسد الصندوق. يلا هسه نرجع نسوق بسرعة بسرعة قبل لا يجينا حيوان ويفترسنا ونصير خوش اكلة، خوش سفرة تصير سفرة يم الله. يلا خلونا هسه يا الله توكلنا عليك، نتوكل بالسياقة متوجهين الى ما ندري وين، الى السفرة الطويلة. انا كلش تعبت بصراحة، الطريق ما دا يخلص، اريد اختمها واخلص ماكو. منطلقين بعدنا، يلا يلا ندوس على سرعة، نعبر الميل. ما اعرف السيارة ما تمشي، ما اعرف شو معوزة بنزين، كل شوية اترسها بنزين وكل شوية، اخلي لها ماي بارد، تعبتنا هالسيارة عاوية عاوية. يلا خلونا ننطلق للرحلة الطويلة. دعمت العلامة يا ويل قلبي، سايقة يسحب. نعست يمو، شو هذا الحيوان؟ يا ويل قلبي مت من النعس والدنيا بدأت تليل واني بعدني بالرحلة الطويلة، فلازم اخذ قسط من الراحة بما انه الدنيا ليلت. خلونا يمه يمه قمت ما اشوف. يلا خلونا اي مكان من هنا ونوقفها نصفطها ونروح ننام، ناخذ لنا قسط من الراحة. هسه شنو؟ لازم ناخذ لنا شيء ننام بيه، ما اعرف يعني شنو ننام بالقاع. خلونا ندور لنا شيء ننام بيه، مكان مريح ويكون بعيد عن الانظار. شايفين هذا المكان شلون يخوف؟ يعني مهجور وصار اظلام. يمو يمو، حيوان، شنو هذا؟ جمل. خلي اعبر من هنا، اعبر من هاي المنطقة. يا قلبي، شنو هاي المنطقة اللي تخوف؟ شلون راح انام اني هنا؟ اني خاف اقعد القى نفسي الصبح القى نفسي عظم ماكول. يا ويل قلبي، انا جابني هنا. خلي شوية ابعد من هذا المكان، من هذا المكان ما دا ارتاح بيه، دا اخاف، احس اكو شي هنا راح، ما اعرف، هنا هواي حيوانات. خلي نروح مكان ثاني. يلا خلونا هسه نختار لنا شي، نختار لنا خيمة. طبعا هسه لازم ناخذ هاي الخيمة وننصبها بمكان منا بأي مكان. لازم نروح ندور على مكان أمين وننصب الخيمة وننام. إذا ما نمت أنا أتخربط، ما أقدر أسوق بعد، أصلا ما أقدر أشوف. يلا وين أصفطها؟ أصفطها بالصندوق أملي؟ والله ما الواحد ينام بالسيارة ولا ينام بهالغابة، خاف يطلع لي حيوان. يعني أنا هاي يعني من أسوأ رحلات اللي رحتها بحياتي، رحلة تخوف، رحلة مخيفة. يعني أنا على أي ساعة سيطلع لي حيوان يفترسني، يعني لا أقدر أصيح، لا أقدر أحد ينقذني منه لا منه. يلا خلي أصفطها، وهسه شنو؟ أروح بسابع نومة، نشخط. يلا خلي أدخل بالخيمة وأروح أنام. يلا تصبحون على خير. خش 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 خش. صار يا صبح، اصبح الملك لله. يا الله، يلا خلي ارجع للسيارة. شنو؟ نرجع نكمل رحلتنا الطويلة، الرحلة الطويلة اللي هي اطول رحلة بالعالم. هذه سيارتي الحمراء الحلوة موجودة، خل نروح لها. يما، ذيب، ذيب، تشوفون ذيب لو لا؟ شلون هسه، شلون اروح سيارتي؟ يا ربي خاف يفترسني. يما يما يما، ذيب. خليني امشي سريع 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 سريع، اركض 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 بسرعة. ايه يلا قبل لا يجي يفترسني. يما يما، بعد حتى ما اقدر امشي. ها شفتوا الذيب لو لا؟ يلا خليني اصعد بسرعة للسيارة. يما يما يما، ذيب، زين ما افترسني هذا الذيب. يلا خليني اشغل السيارة واروح. يا رب انه بخاف يطفر على السيارة. يلا خليني امشي. يما يما، لحقني. ذيب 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 ذيب، وخر وخر، ذيب من الذيب، وخر. يما يما، ذيب ذيب، يا ربي ذيب امعاط، زين ما اكلني. اوه ويلي على امي، شفتوا له؟ لا انا ولا حقني، يريد ياكلني. يا ربي وقفت السيارة، يا ربي نوب من هناك ذيب. شلون هسه اني بهالبنزين؟ كل شوية تبانزين، كل شوية تبلع بنزين، تبلع بهالبنزين وترد لي ورا، كل شوية موقفة بنص الطريق. يما حيوان حيوان، خل ارجع بسرعة اركب للسيارة. شفتوا له؟ لا ما اعرف، اسد ما ادري. يلا بسرعة خل، وي يما، بسرعة خل اسد الباب مال الصندوق. يلا خل افتح باب السيارة وانطلق. اي حيوان، ذيب ذيب، هذا ذيب، ذيب امعاط. يلا خل اصعد بالسيارة بسرعة لا يشوفني. يلا افلت افلت ابو عامر افلت، يا ويل قلبي. يلا شلون تشتغل السيارة؟ يما جان لحقني. يما يما يما، زين ما اكلني. خل ارجع اسحقه بالله. شو اختفى اختفى. يلا خلي اكمل رحلتي التعيسة، اتعس رحلة بالعالم. انا متأكدة نهايتي لو ذيب ياكلني لو اسد لو نمر. شهالرحلة هاي الخايسة؟ اوه غزالة، يا ربي جوعانة ميتة من الجوع، ما تعودت على لحم الغزالات. خلي انزل اصيد هاي الغزالة واكلها. يلا ما حتى شنو اكمل رحلتي. تعاي وج غزالة تعاي. اوه عندي سكين، يلا خلي اروح اصيدها واجي. تعالي غزولي تعال، خلي العب انا وياك. يا رب وش تعبيني، وش تعاي وش تعاي وش تعاي تعاي. يلا ثبتي ثبتي ثبتي، يلا خلينا نذبحها. يلا اوه انهزمت، يا القلب. وش تعالي، يا ربي شلون انا ويا هاي الرحلة؟ وش تعالي تبيني، يا ربي جوعانة داكيت. اوه صرت مفترسة اني، حتى لو تعطوني هسه لحم ما اكلي. وش تعالي تعالي تعالي، خليني اضربها. تعالي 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 اوقفي. اي يلا يلا خليني اضربها مرة ثانية. يا رب هم انهزمت، شلون اني وش تعبتيني؟ اوف ماكو سلاح ثاني اضربه بهاي الغزالة واكلها؟ ما جاي تضرب بالسكين، لازم اشوف لي حل. تعال وش تعال، يلا خلي اتبع. اوه هم انهزمت. وش تعالي. وش تعال وين شاردة؟ تعاي دا احكي وياك، ايش تردين؟ ليش تعطيني ظهرك؟ يا رب والله عصبتني، يا رب. وش تعالي غزالة غزيلوكي، يا ربي هاي مو مال سكين، هاي حيل سريعة ما تصاد بالسكين. يلا خلي احاول. اي وقعت، يلا اضربها، يلا. يا رب هم انهزمت. وش تعالي تعبيني يمه، فحطت. تعاي ولش، تعاي تعاي تعاي، خلي اصيدك، تعالي مو مت من الجوع، تعالي بتل وش غزالي، تعالي دا احكي وياك. يا ربي اوه تعبتني، اظل انا اركض وراك من ومن هنا وما جاي تصاد بالسكين. وش تعالي، اوه تعاي تعاي، اوه ما تصاد بالسكين، تعبت فحطت. اوه يا ربي، تعاي ولك، وش تعاي وش تعاي، الله ياخذك، تعالي وش تعالي يا عمي، ما اريد منك شي بس احكي وياك، تعالي وقفي وقفي، مو فحطتيني. يا ربي هاي ما تصاد بالسكين، خل اروح اشتري لي سلاح احسن شي، اشوف لي سلاح ثاني ما تصاد بالسكين. يلا خلي ادور على اسلحة. اي المصيادة، هسه لعبتي، هسه راح اصيدها بالمصيادة. تعاي تعاي وين ترحين؟ ها صدتها، اي صارت خوش لحم. يلا خلي اروح اكل. يمه شلعت قلبي، تعبتني فحطتني. يلا خلي اكل هسه، خوش فريسة صدت لي بس بالقوة. يلا خلي اضم المصيادة، وين تتضم؟ وين اضمها؟ اي يلا خلي اضمها منا. يلا هسه خلي ناكل. نم نم نم، شلعت قلبي غزالة بنت الغزالة. يلا خلي ارجع على الحمراء الحلوة واكمل رحلتي الطويلة، الرحلة الطويلة. يلا خلي اصعد بالسيارة، افتح الباب، شغل البنزين وانطلق اكمل الرحلة. يما والله فحطت، بعد ما اقدر اكمل، صدق فحطت انا منين، بعد ما اقدر، ما اتحمل، ما دا استطيع. يلا خلي اكمل الرحلة. اوه اسد، يمه اسد مدري نمر. يلا خلي ادوس على اعلى سرعة حتى نوصل لين كافي كافي، يعني انا بعد ما اتحمل، الطريق كلش طويل وكلش تعبت. اوه دوب، يا ويل قلبي، اوه هاي السفرة مليانة حيوانات. يلا خلي امشي سريع سريع سريع، انا مت على السرعة، على اعلى سرعة. يلا انطلق. يا ربي شو وقت يخلص الطريق؟ ما دا يخلص، خلصت روحي وما خلص. يلا اعلى شي ما اوقف لو شي يطلع قدامي، عمي انا سايقة محترفة غير انا ما احكي. يلا يلا. اوه يا ربي، اوف يمه زي ما سويت حادث. يلا خلي اغني اغنية. ترن ترن ترن. خلصت حياتي ما احب السياقة، لان ما احب احد يطلع لي من اليمنى واليسرى. جيبه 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 جيبه. يلا يلا يس. اوه تبوش العنود. اوه زمان قلبت السيارة. خلي اصور من داخل السيارة حتى اشوفكم الانظار، السفرة الحلوة، تشوفون الطبيعة، تشوفون. بس انا من قربت الكاميرا من قريب قمت مو كلش اعرف اسوق، ما اعرف. اوه راح اسوي حادث. يلا المهم انتم تشوفون باع السما، شوفوا الارض الجميلة القاحلة اللي ما بيها حشيش. يلا خلي اشوفكم المناظر الحلوة، سافروا وياي. يلا شوفوا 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 هاي المناظر الحلوة، هاي السفرة كنت نفسي عليها. خل ارجع الكاميرا اكبرها لان ما اعرف من قلبت الكاميرا قمت ما اعرف اسوق. اهو وقفت السيارة، قامت تعطي انذار معوزة بنزين. خليني انزل اترسها بنزين. شلون انا ويا هاي الشغلة الدقة الناقصة؟ عمي السيارة ام البنزين ما تنراد، جابت لي سيارة على الكهرباء احسن لي ومسافرة بيها. يلا خلونا هسه نشوف وين الانبوبة مال بنزين ونترسها بنزين. نوب يا ربي اخاف من هاي الوقفات، السيارة ما توقف الا بالمناطق اللي تخوف. يلا خلي اعبيها بنزين، اترسها هيك 10 لترات اكثر. يلا خل بعد نوب فلوس راح تخلص، فلوس راح تخلص، كل شوية مشتري من المتجر. يلا خلي اعبيها. ها عبيناها. يلا هسه هاي يكفينا البنزين، يكفينا نهاية الرحلة. هسه شنو؟ نسد الصندوق ونرجع نكمل رحلتنا الطويلة المعقدة اللي ما تخلص. خل اصعد بسيارة ونكمل الرحلة. يا الله توكلنا عليك يا الله. يلا خلونا نكمل الرحلة. تعبت يا يمه، ولا يمه حيوان، خل ادعمه. سحق سحق سحق، ادعمه قبل لا ياكلني ويسوي لي فريسة، يسوي لي خوش عشاء. يلا خلينا نمشي نكمل الرحلة الطويلة. يلا ايهم. اها اسد يركب طيارة. اوه. حيوان حصان خوش سحقته سحق. يلا كل الحيوانات اللي قدامي اقتلها، لان هنا الحيوانات كلها مفترسة. لو لطيفة انا ما اقتل، انا ما اقتل الحيوان، ضد التعنف ضد الحيوان، بس الحيوانات هنا كلها متوحشة. يلا خليني اقول لكم هاي الاغنية صارت ترند. اسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. اها. اوه عبرنا هذا اوه يو، شفتوا الحادث اللي راد يصير؟ اجيت اصير تشريب. واسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. اها. ستي عدة باروكي، ستي عدة باروكي. اوه يا ربي مت من الجوع. اوه ما اقدر اكمل الرحلة، انا من الجوع ما اقدر اسوي اي شي. يلا خلينا ننزل من السيارة نشوف لي منا حيوان، منا منا اصيده واكله. يلا خلونا ننزل. لا خلا اصعد السيارة ارجع احسن، لان الوضع هنا يخوف. خلي اشوف لي مكان اظل امشي بسيارتي وادور لي حيوان اليف اقتله، لان اذا حيوان متوحش هو اللي ياكلني. اوه شنو هذا الحيوان؟ بالله خلينا نشوف شنو هذا. دي يتقرب شوية شوية، خلينا نشوف. بالله يمه يمه يمه. زين ما يصير ادعمه بدون ما يعني ادعمه واكله، ليش ما يصير هيك؟ إيه يا ربي مت من الجوع. هسه لو يعطوني اي حيوان اقدر اكل. يمه اسد، اسد، اسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. تعال شو خل ادعمك، تعال تعال يلا روح. يمه يمه الاسد راد ياكلني، يا ويل قلبي يا مزين سحقته. واسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. اها. يا ويل قلبي يا ويل قلبي. بعد ما اتحمل خلينا ننزل من السيارة، وشي يصير خليه يصير، لو اكل لو ماكول. يلا خلينا ننزل انا وهاي المصيادة مالتي ادور حيوان منا منا. يا ويل قلبي بلكي القالي غزالة. لحم الغزال يموت، لذيذ، بس غير لحم ما اعرف يعني، خايفة اني. بس المهم انا هسه اي حيوان اشوفه اكله، لان اني ميت. اوه يا ربي هذا حيوان، خلي اصيده من بعيد. لا خلي اتقرب شوية. طبعا هنا ماكو لا سوق لا محلات لا سوبر ماركت، بس انا والحيوانات وناس غربة ما ادري منو، اخاف اصلا اوقفهم. يلا هذا حصان، يلا خلي اصيد الحصان واكله. يا ربي تبوش على اخر عمرها تاكل حصان. يلا خلي اصيده، تشيك تشيك تشيك. يلا خلي اروح اركض. ايه صار خوش لحم. يلا خلي اروح اكله. يا ويل قلبي كل شي اكل، قلت لكم اني هنا بغابة مهجورة، حتى لو فار اكلها. يلا خلي اذب اوخر المصيادة. ايه يلا خلي اروح اكلها. يمه نم نم نم. يموت يموت. طيب الاكل الحمار. يلا خلي ارجع لسيارتي، خلي اشوف شنو بعد المهام اللي عندي حتى اكمل الرحلة. اوه يا ربي فحطت، وين راحت سيارتي؟ اي ذيك سيارتي الحمراء الحلوة. يلا خلي اروح. مو سيارة ضيم، كل شوية تريد بنزين، كل شوية بنزين، شلعت ابو قلبي. يلا خلي اروح افتح باب السيارة ونرجع نكمل الرحلة. يلا خلي اصعد. يلا يا الله توكلنا عليك يا الله. خلي اشغل السيارة وننطلق. يلا يلا. واسد يركب طيارة، اسد يركب طيارة، ولا اركب باص عمارة. يلا خلي اشغل هاي الاغنية الحلوة اللي احبها. يلا يلا. اها. ايه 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 ايه. يركب طيارة، اسد يركب طيارة، وانا اركب باص عمارة. يلا اركب باص عمارة. yes يما. اها. يلا خلوني نختم هنا الرحلة. اذا تردون الجزء الثاني وصل المقطع 100,000 like. احبكم.